كلمات صديقي الشاعر عباس الجبوري. والحان؟ الحانه هم. الحانك انت؟ لا، الحانه هو. الحانه هو. أيه. كلماته او الحانه. حلو. طيب خلينا ب mood الجلسة وخلينا نسمع منك شيء يا عمار. وزارة المفرحة حغني حزينة. يلا غني حزينة، ما اريد ابكي بس ثانية. عقارب مالي القاع عقارب مالي القاع بس تخطلط لدغك احتر الزين. وفك عينك يا جفني الوقت خداع. وفك عينك وفك عينك يا جفن الوقت خداع. يا هل داينك كم مرة بالدين، يا هل داينك كم مرة بالدين، احذر الذيب ياكل ابن الوجع. بويا اليموت بهالوقت ينسب يومين. كنت ابكي كنت ابكي كنت ابكي على واحد صار واثنين. كنت ابكي على واحد كنت ابكي على واحد صار واثنين. انا المذبوح ابويا يا ابويا، انا المذبوح من غير انا المذبوح من غير تجين. واحد كان بس معذب الروح يا دمع الندم ما فارق العين. اشو هسه اثنينهم راحوا غفل ما اندل دربهم وين ما وين، وتبكي صورهم الزد الحياطي. يا بيبا يا بيابا خطية امي خطية ابتلت بينا. خطية امي خطية ابتلت بينا. تبكي الصخر تبكي الصخر من تنعى علينا تقول دلنا ولد لله يا الولد يا ابني. تبكي الصخر من تبكي عليه يساعدها علي ايش قد شافت هموم وظهرها انكسر من جابتنا لليوم. آه يا ويلي آه يا ويلي يا ويلي، لازم ادفعك الثمن لازم، انت عيني ومفتر وظالم. لازم ادفعك الثمن لازم، انت عيني ومفتر وظالم. لا تنتظر من عندك الرجعة. تبقى انت طيب وسالم، لازم دمعك الثملات، بس تبقى انت طيب وسالم، لازم دمعك ويل ويل ويل. لازم اخلي دمعتك تجري، لازم ادمعك النملات، يلمس الطيب وصبري، لازم ادمعك النملات، لازم اخلي دمعتك تجري، يلمس بطيبة وصبري، لا تنتظر من عندك الرجعة، اللي راح من السنين شي رجعة، لا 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 لا، اللي راح من السنين شي رجعة، بس تبقى انت طيب وسالم، لازم ادفعك الثمن، لازم ادفعك الثمن، لازم انت عاني شلو. لازم اذكرك انا بالماضي، بعت الليلي وليلي مو مالي، لازم ادفعك الثمن، لازم اذكرك انا بالماضي، بعت الليلي وليلي مو مالي، لا تنتظر من عندك الرجعة، راح من السنين شي رجعة، لا تنتظر من عندك الرجعة، راح من السنين شي رجعة، بس تبقى انت طيب وسالم، لازم ادفعك الثمن. الله عليك، عاش الصوت. ما احكي لكم شلون عدنان وقصي يعني ما قعدوا راحه نهائيا، الناس ب mood الاغنيه هم بغير عالم. خلينا باجواء الجلسه.